see the light inside you, brighter than the skies. Hold on, just let us escape and fly away tonight. We have the world in our sight, and I know together. واللي فات ده كان الانبوكسنج، واللي جاي ده هيبقى تجربة أول يوم مع شاومي ريدمي S2. خليكم معانا في الفيديو ده. كده هنطلع اتكلم بتلقائيه جدا، يعني مش مجهز اي سكريبت ولا اي حاجه، اللي هو يعني هحكي تجربتي على طول كده. مبدئيا كده اول لما تفتح التليفون هتلاقي يعني بيعلق كتير، فبعدها بثواني هتلاقي تحديث جالك على طول حوالي 345 ميجا او حاجه كده. اول لما تعمل التحديث ده يفضل انك تعمل اعاده ضبط مصنع من اعدادات التليفون يعني. بعد كده هتلاقي اداء التليفون اتظبط جدا، مبقاش يعلق زي الاول. اما كاداء عموما فهو حتى الان اداؤه كويس جدا مع الالعاب التقيله، وكان نادرا يعني لما بلاقي لاجز وكده، فاداؤه يعني من اول يوم يعتبر كويس. ممكن الكلام ده يتغير في المراجعه الكامله، استنوها فاشتركوا في القناه عشان اول لما المراجعه الكامله تنزل يجي لكم اشعار انها نزلت وتشوفوها يعني. ده طبعا بتشترك من الزرار الاحمر الجميل اللي تحت، وبتفعل الجرس اللي جنبه، وانت طالع كده تاني ندوس لايك عشان انت جميل. المهم نرجع تاني للشاومي. فالكاميرا الخلفيه مش عجباني قوي، واللي هي مش احسن كاميرا في الفئه السعريه دي حتى الان يعني من التجربه دي، واللي هو يعني هتاخد اداء متوسط منها، بس في الاضاءه بالليل مفيش خالص. اما الكاميرا الاماميه فهي من احسن الكاميرات اللي جربتها في الفئه السعريه دي، والمفاجاه بقى اني بصور بيها الفيديو ده. فالكاميرا الاماميه تعتبر ممتازه جدا من اول يوم تجربه. كل الكلام ده زي ما قلت ممكن يتغير في المراجعه الاخيره اللي انت تشترك عشان توصلك. تصميم التليفون واللي هو كان رخم واللي هو بلاستيك، بس انا اول لما جبته فقمت حاطط الجراب اللي هو جاي معاه اللي هو من البلاستيك الخفيف ده. بس معلومه يعني زياده، هو ريحته وحشه قوي. ومن فوق وتحت هتلاقي خطوط انتنه، او هي مش خطوط انتنه، هي مرسومه بس كده شكل وملهاش اي لازمه يعني. هي نفس الملمس بتاع الظهر، فمش عارف يعني ايه لازمتها، بس مديها شكل. بطاريه التليفون اللي هو يعني مش هقدر اتكلم عليها قوي عشان التليفون كان جاي حوالي 67%. الساعه 3 استلمته من جوميا، والساعه 7 الا ربع كان التليفون حوالي 10%، فيعني يعتبر كويس حتى الان يعني. كتجربه كانت عشوائيه يعني، شويه اقوم ماسك التليفون، شويه العب عليه، شويه استخدام فيسبوك واتساب والتصفح يعني وكده. فكاستخدام يومي يعني هو تمام من اول يوم يعني تجربه. والشاحن برضو يعني لاحظت انه كان بيشحن بسرعه عشان البطاريه اصلا 3000 ملي امبير، والشاحن 5 فولت و2 امبير، فبيشحن اسرع طبعا من النوت 4 وال5 بلس اللي هم بطاريتهم اكبر. المشكله بقى مضايقاني في التليفون واللي هي برضو موجوده في النوت 5، فهي مشكلتين والاثنين في التصميم. التليفون يعتبر كبير جدا، اللي هو يعني شبه مستحيل انك تستخدم التليفون بايد واحده. انا ايدي تعتبر كبيره شويه، واللي هو يعني لو انا ماسك التليفون بايد واحده كده عايز اوصل لحاجه فوق مش بعرف، لازم استخدم الايد التانيه. والعيب التاني هو بروز الكاميرا. الكاميرا تعتبر بارزه جدا، واللي هو انت لو حطيته على اي سطح خشن ممكن تتجرح بسهوله جدا. بس طبعا يعني الجراب اللي جاي مع التليفون انت هتحطه، مفيش الكلام ده. الجراب من عند الكاميرا عالي عشان ما تتخبطش او كده، اما لو شايل الجراب فخطر جدا، حاجه يعني تعتبر رخمه. وبس كده، دي كانت تجربتي الصغيره للتليفون من اول يوم. متنسوش انكم تعملوا لايك وشير عشان ده بيشجعني جدا نكمل، وعشان ننزل المراجعه بسرعه، وانا كده يعني هنزلها، بس اعملوا لايك وشير يعني. وما تنسوش برضو تشتركوا في القناه. سعر التليفون 3000 جنيه، لسه جايبه من جوميا، هتلاقوا اللينك الشراء بتاعه في الوصف تحت الفيديو. وبس كده، استنوا المراجعه الكامله والسلام.